السلام عليكم. طيب إن شاء الله المحاضرة دي حتكون تكملة للمحاضرة اللي فاتت اللي هي تكلمنا فيها عن ال DNA mutation. تكلمنا عن أنواع الميوتيشن، أسباب الميوتيشن، إذا كانت هي natural processes أو environmental factors، وكمان تكلمنا عن ال consequences of mutation. هل الميوتيشن ده حيفضل، ما حيصحح، ما حيعالج، حيورث الخلية، أو الخلية ممكن تعمل له ريبير. فإذا حيحصل ريبير، كيف ممكن يحصل الريبير؟ ففي المحاضرة دي حنتكلم عن طرق اللي بتتبعها الخلية to repair mutations. أولا سريع كده حنتطرق للحالات اللي بتحصل فيها mutation زي ال DNA replication. DNA replication زي ما ذكرنا لما يحصل formation للنيو ستراند، لما يكون في عملية ال DNA replication بيحصل formation للنيو ستراند، بعد كده بيحصل بروف ريدنج بال DNA polymerase enzyme، بيعمل detect لأي mistake حصل، وغالبا المستيك بيكون إضافة wrong base ممكن instead of A عشان ترتبط لنا مع T. the polymerase enzyme إذا لقى إنه مثلا instead of A إضاف C مثلا أو G، ففي الحالة دي بيعمل remove للبيز اللي هو الرونج بيز ده، وبيضيف new base بيكون correct base. إذا قلنا في الحالة دي إذا في في الأولد ستراند T، في الحالة دي بضيف له A اللي هو الكوريكت بيز. فزي ما قلنا العملية تسمى البروف ريدنج. فنسبة الخطأ عموما قليلة جدا، لكن حتى إذا وجدت خلال البروف ريدنج غالبا بتصحح. طيب إذا ما صححت بعد كده بتأدي لنا للميوتيشن. طيب قلنا المرة فاتت أنواع الميوتيشنز أو أسبابه ممكن تكون natural processes or natural cell activities could lead to mutations, or environmental factors or external factors such as UV light, exposure to UV light or to radiations. And also some chemicals could cause mutations. إذا حصل الدمج due to these factors and this damage is not repaired, it will lead to mutation, and this mutation will maybe it will be transferred to daughter cells, or it could cause disease, or it will sometimes consider as good mutation. تطرقنا للنقطة دي إنه الميوتيشن ممكن يكون good or bad، لكن في كل الحالات إذا حصل error during the DNA replication or حصل damage due to external or natural factors، ففي كل الحالات إذا ما حصل repair للدمج أو المستيك اللي حيحصل، في الحالة دي بيحصل mutation good or bad، في الأخير هو mutation. طيب دي عملية ال DNA replication، الشيء الطبيعي بيحصل إذا حصل خطأ. كيف يصحح الخطأ؟ قلنا ال DNA polymerase هو المسؤول عن إضافة or تكوين النيو ستراند. بيكون عندنا التمبلت ستراند أو الأولد ستراند، دي اللي هي بتكون تحتوي على السيكونس اللي احنا عايزين نعمل له كوبي. السيكونس ده بيكون هو
بيحتوي لنا على الجينيتيك انفورميشن اللي احنا عايزين نعمل لها كوبي. طيب بيجي البوليمريز انزيم بيجيب نيو بيس، في الحالة دي التي عشان يرتبط لنا مع الاي زي ما عارفين التي دايما بيرتبط لنا مع الاي، لكن اذا حصل خطأ وربط لنا الاي مع السي فور اكزامبل، طوالي بيحصل ديتكت للخطأ، والبوليمريز انزيم بيعمل ريموف للاي وبيربط لنا الجي، بيجيب الجي بيربط لنا مع السي، بيحصل تصحيح للخطأ مباشرة. دي عادة زي ما قلنا في حالة ال DNA replication إذا حصل خطأ مباشرة ال DNA polymerase بيكتشف الخطأ وبيصححه. طيب نجي البروسيس الأولى اللي هي بتتبعها الخلية to repair any damage in the DNA اللي هو تسمى mismatch. غالبا المسماتش بيحصل during DNA replication. فإذا حصل المسماتش أو إذا حصل المستيك during the DNA replication will be fixed by mismatch repair technique or process. طيب normally زي ما قلنا ال DNA replication process is very accurate، لكن mismatch it will make it even more accurate, even 100 times accurate. تمام. فالبروف ريدنج اللي هي قلنا الستيب اللي بتحصل normally during the DNA replication بتخلي لنا ال DNA replication very accurate process، لكن mismatch repair بيخليه علينا more accurate, even 100 times more accurate than the normal process. بيحصل شنو during the mismatch repair؟ First, scanning the newly made DNA strand, identify any mistake or error, and cut the region surrounding the mistake. Then fill the gap and seal the gap. Scanning or identifying the error first. Second, cut the area of the error. Third, fill the gap and seal it. دي الثلاث خطوات بتحصل during the mismatch repair process. طيب في حاجة مهمة جدا في mismatch process أو اللي هي mismatch repair process، إنه الخلية محتاجة تعمل distinguish للنيولي made DNA strand from the template strand. ليه؟ لأنه template strand اللي هي old strand دايما زي ما قلنا هي بتحتوي على original sequence اللي احنا عايزين نعمل لها copy. original sequence دي هي عبارة عن genetic information، فنحن ما عايزين نغير فيها. لكن النيولي made strand دايما الخطأ بيحصل فيه الستراند الجديدة اللي هي بتتكون. فإذا حصل الخطأ الخلية محتاجة تحدد وين النيو ستراند ووين، أو يا توحد النيو ستراند ويا توحد الأولد ستراند عشان ما تغير في الأولد ستراند اللي هي بتحتوي على الجينيتيك انفورميشن. كيف الخلية ممكن تعمل distinguish للأولد strand from the new strand؟ إذا افترضنا إنه ده mismatch error حاصل هنا في المنطقة دي، في الحالة دي الأولد strand هي اليلو strand والنيو strand هي البلو strand، فالخلية محتاجة تعمل remove للتي من هنا وتجيب سي محله. طيب كيف الخلية؟ أول حاجة بتحدد
النيو من الأولد ستراند، بتعمل ميثايليشن للأولد ستراند. في إنزيم بيجي بيعمل ميثايليشن للأولد ستراند، ده في الخطوة الأولى عشان يعني زي بيعمل لها تاجينج. بعد كده بيحصل فولد both strand، بيحصل لهم فولد as a loop، وبيجي انزيم مرتبط لنا مع الاريا اللي هي الحاصل فيها المس ماتش، اللي هو تسمى المس ماتش سايت. زي ما قلنا اول حاجة بيحصل سكانينج، بعد كده قلنا شنو بيحصل remove or cut to the area surrounding the mismatch area. فهنا بيحصل الكت، الخطوة الثانية بيحصل كت لكل الاريا surrounding the error. قلنا بعد ما يحصل كت بعد كده بيحصل شنو؟ fill and seal. اللي بيعمل fill هو البوليمريز انزيم، واللي بيعمل sealing هو DNA ligase. دي خطوات تصحيح الخطأ during mismatch repair. طيب الميسماتش ريبير ده أول حاجة اكتشفوه في الخلايا، في البكتيريا، في خلايا البكتيريا اكتشفوه، ولقوا إنه في بروتينز اسمها MUT بروتينز. سموها MUT لأنها MUT جاي من الجينز اللي هو مسؤول عن البرودكشن of these proteins، فسموها MUT بروتينز. فلقوا منها إنه البروتينز دي اللي هي responsible for the mismatch repairing process. لقوا في منها 3 أنواع اللي هو ال S وال L وال H. ال S ده هو المسؤول عن ال recognition of the mismatch area، يعني هو ده أول حاجة بيكتشف لنا مكان الخطأ. بعد كده بيجوا ال L وال H بيصححوا الخطأ ده، بيعملوا cut للاريا، بيبدأ عملية التصحيح بأنهم بيعملوا cut للاريا. بعد كده بيجي بوليمريز انزيم fill the gap، وبيجي اللايجيز to seal it. وكمان اكتشفوا انه زي ما قلنا بيحصل ميثايليشن. طيب لقوا انه في انزيم هو المسؤول عن عملية الميثايليشن، اللي هو الانزيم ده ابتداء بيجي بيعمل ميثايليشن للأولد ستراند عشان شنو؟ يحددها، عشان بعد كده لما تجي البروتينز وباقي الانزيمز تشتغل فقط على النيو ستراند. يعني كل التصحيح بيكون فقط في النيو ستراند. فبيجي الانزيم بيعمل ميثايليشن للادينينز of the old strand في ال GATC sequence. بيمشي بيعمل لها زي ما شفنا في الصورة قبل شوية، بيمشي بيعمل لها بيضيف لنا فيها ميثايل، بيعمل لها تاجينج. ففي الحالة دي الانزيمز السهل جدا يتحدد لنا الأولد من النيو ستراند. لكن عملية distinguishing of the new strand from the oldest strand في الخلايا اللي هي الإيوكاريوتيك سيلز اللي هي زي خلايا الإنسان، لقوا إنه هي بيحصل فيها mismatching repair، عملية الريبير of the mutation or mistakes. بس يعني الخلايا الإيوكاريوتيك سيل بتستخدم نفس العملية، نفس البروسيس دي كمان to repair the DNA. لكن كيف إنها بتحدد الأولد من النيو still not understood. ما زي البكتيريا is well understood that إنها بتعمل ميثايليشن عشان تعمل distinguish بين الأولد والنيو ستراند. لكن في الخلايا في الإيوكاريوتيك سيل لا، الحتة دي إلى الآن ما مفهومة كيف هم بيعملوا distinguish، لكن هم بيستخدموا نفس البروسيس اللي هي mismatch process عشان يعملوا repair. زي ما قلنا mismatch process أكتر حاجة بتصحح لنا الأخطاء that is occur during the DNA replication process. طيب كمان المرة اللي فاتت تكلمنا عن إنه من أسباب الدامج or mutation to the DNA radiation، UV X-ray sunlight
and exposure also to chemicals زي البنزوبيرين for example والسيجريت سموكينج. والحاجة اللي هنا نحن محتاجين لها عشان حنضرب بها مثال اللي هي الكيميكال reactions اللي هي normally happen during the cell activities or during the sometimes cell division or normal cell activities اللي هي ممكن تؤدي لنا ل deamination of cytosine to uracil. كمان دي ذكرناها في المحاضرة الفاتت، هي واحدة من أسباب الميوتيشنز. قلنا لما يحصل deamination remove of the amine group from the cytosine base, it will be converted to uracil. طيب نوع تاني من الميوتيشن اللي هو بيكون سببه اليوفي لايت، كمان ذكرناه المحاضرة اللي فاتت، اللي هو قلنا it will lead to the formation of thymine dimer اللي هي بيرتبط لنا two thymine bases together to form thymine dimer. Thymine dimer, the formation of thymine dimer is one of the causes of DNA mutation لأنه ممكن يتسبب لنا في block of DNA replication أو ممكن يسبب لنا في miss pairing، إنه يرتبط لنا wrong base with during the formation of the new strand. طيب في أنواع تانية من أسباب الميوتيشن زي البايرميدين دايمرز، كمان يعني شبيهة للثايمين دايمر فورميشن، ممكن يحصل بايرميدين دايمرز فورميشن. وقلنا كمان البنزو بايرين اللي هو intercalating agent يسبب لنا الدمج للدي ان اي ستراند. في الحالة دي تأثيره بيكون على الدي ان اي double helix strand more than the bases. يعني في chemicals ممكن تأثر لنا على البيسز chemical structure of the bases، فدي هي اللي بتسبب لنا المس pairing mistakes. لكن في الحالة دي البنزوبايرينز اللي هي زي ما قلنا intercalating agents دي بتغير لنا في الستراكشر of the DNA strand وبتسبب لنا block لل DNA replication process لأنه ال DNA polymerase enzyme ما بيقدر يتعرف على المنطقة or could not recognize the area that is required to be copy or the area that is required during the DNA replication process. يعني polymerase enzyme لأنه بيكون حاصل تشوه في ال DNA strand فما بيقدر يجي يشتغل على المنطقة دي، وفي الحالة دي بيكون حصل block لل DNA replication process. دي كمان examples احنا كلها اللي هي من الأسباب اللي بتسبب لنا mutations. بعد كده نيجي للنوع الثاني من البروسيسز اللي هي تستخدم السيل to repair the DNA. التكنيك الأول قلنا هو mismatch repair process or technique. النوع الثاني يسمى الإكسجين repair. الإكسجين repair ده في منه كمان نوعين اللي هما النيوكليوتايد
excision repair والبيز excision repair. طيب في النيوكليوتايد excision repair ده أكتر حاجة بيكون في حالة الدمج اللي بيكون بسبب الكيميكالز والراديشنز. طيب بيحصل شنو؟ نفس الحكاية، بيحصل recognition للاريا of the damage or recognition to the damage area. بعد كده بيحصل cut للاريا surrounding the damage, fill the gap and seal it. نفس الحكاية، لكن هنا ال process of recognition بتختلف، يعني distinguishing the area بتختلف عن ال mismatching repair technique. في الحالة دي، في حالة nucleotide excision repair بيكون في، إذا افترضنا أخذنا example هنا damage that happened due to UV light اللي هو زي ما قلنا بيحصل thymine dimer formation. فالفورميشن الثايمين دايمر فورميشن بيسبب لنا في النتوء، بيحصل نتوء تكون فورميشن للشكل ده في الدي ان ايه اللي هم بعد كده الانزيم بيجي بيحدد المنطقة دي due to the by detecting the thymine dimer formation زي ما قلنا بسبب النتوء ده الانزيم بيقدر يجي يحدد لنا المنطقة دي as a damage area اللي هو الاكسجين النيوكلييز انزيم بيعمل cut للدامج اريا زي ما شايفين هنا. بعد كده بيجي ال DNA polymerase fill the gap and ligase to seal it. نفس الستبس، لكن زي ما قلنا الفرق الوحيد انه الانزيم will recognize the damage area by locating the thymine dimer. طيب النوع الثاني اللي هو البيز اكسجين ريبير، ده دايما بيكون بيحصل في حالة الدمج اللي هو بيكون due to the demethylation of cytosine to uracil زي ما قلنا قبل. ده المثال الأول اللي خدناه اللي هو قلنا إنه إذا حصل demethylation للcytosine to uracil بيتغير ال nature of the base. بعد كده لما نيجي يحصل duplication to the strand في الحالة دي consider as mutation. طيب في حالة البيز excision repair بيكون دايما الخلل في بيز واحد only single base، فبيحصل remove الستيب الأولى، بيحصل remove للسنجل بيز. بعد كده للريجون surrounding نفس الستبس بيحصل تاني remove للريجون surrounding the missing pair في الحالة دي بعد ما يحصل له remove. بعد كده بيحصل sealing وهكذا. لكن هنا في خطوة اللي هي formation of a pyrimidinic site أو AB site. ال AB site دي بتتكون لما يحصل remove لل اليوراسيل. في المثال بتاعنا زي ما قلنا الرونج بيز هو اليوراسيل. طيب بيجي اليوراسيل دي ان ايه جلايكوسايليز بيعمل ريموف لليوراسيل بعد ما يحددوا اللي هو ده الاريا اوف ذا ميوتيشن، بيعمل ريموف او ما هو ميوتيشن في الحالة دي اللي هو الميستيك، بيحصل ريموف لليوراسيل. وبعد كده لما
لما يحصل ريموف لليوراسيل بيحصل فورميشن للجاب اللي هو قلنا سميناه AB site or AB gap. The formation of AB site or AB gap will triggers the activity of enzyme called AB endonuclease. بعد كده ال AB endonuclease will cut the area and the area will be filled by polymerase and sealed by DNA lipase. يعني زي ما قلنا لو قارنا الثلاثة تكنيكس مع بعض هم تقريبا نفس الستبس الثلاثة ستبس: identification of the area, cut the area and seal it and fill it and seal it. لكن في كل تكنيك عملية الايدنتيفيكيشن بتكون مختلفة. ففي الحالة دي الايدنتيفيكيشن بيكون عن طريق الفورميشن اوف الاي بي سايت او الاكتيفيتي activation of the process بس عن طريق الاي بي سايت، لكن بيبدأ ب عملية الريموفال اوف ذا يوراسيل عن طريق اليوراسيل DNA جلايكوسايليز. هنشوف في الصورة هنا زي ما قلنا الدمج اريا. اول حاجة بيجي اليوراسيل DNA اليوراسيل DNA جلايكوسايليز بيعمل ريموف لليوراسيل بيز. لما يحصل ريموف لليوراسيل بيز بيحصل فورميشن لل AB سايت. لما يحصل فورميشن لل AB سايت بيجي بيحصل اكتيفيشن لل اللي قلنا الاندو نيوكلياس، بيعمل لنا ريموف للمستيك او للبيس او المنطقة اللي هي الدمج اريا. وبعد كده بيجي اللايجيز البوليمريز fill the gap وبيجي اللايجيز to seal the gap. طيب تاني معلش صورة شوية معقدة، لكن أول حاجة حد هنا المنطقة الحاصل فيها الايرور أو الخطأ الدمج اللي هي due to deamination of cytosine lead to the formation of uracil. طيب بيجي الجلايكو سايليز remove the uracil. طيب اللي قلنا اسمه uracil DNA جلايكو سايليز remove the uracil. بعد ما يحصل remove لليوراسيل بيحصل formation لل AB site. ال AB site will trigger or activate the endonuclease. Then the endonuclease will come and remove the damaged area or cut the area surrounding the gap, the AB gap. بعد كده بيجي البوليمريز fill the gap. بعد كده بيجي اللايجيز to seal the gap. دي اللي هي البيز اكسجين ريبير. طيب دي ما كده نكون خلصنا من الثلاث methods أو techniques used by the cell to repair damaged DNA. بآخر حاجة في اللينك ده فيه معلومات عن نوبل برايز أخذوها 3 علماء، هم أسهم وسام كبير جدا في فهم عملية ال DNA repair، فممكن تشوفوه وفيه معلومات مفيدة ومهمة جدا عن ال3 methods اللي تكلمنا عنها دي. كده بكون المحاضرة انتهت، والسلام عليكم.